انا جبت لحضرتك من مصدر في واحد من اهم المصانع اللي ما قلناش البلد اللي فيها، اللي بتنتج الامصال اللي بتعطى بوصول الجندي للمستشفيات، وقال وشغال بقاله 20 سنه يكتم ايمانه برضه. هو بعت لي صور قسما بالله، بس حرصا على مصلحه الراجل انا قلت لكم العنوان. عيدان كليمان رئيس منظمه تعافي الجيش بيعترف بما تكتموا عليه طويلا: نحن لدينا كارثة لم تحدث من قبل في أعداد المصابين ومش عارفين نعالجهم. الانهيار الداخلي كبير جدا، والأزمة على كل المستويات: انهيار اقتصادي، عدم وجود عمالة، توقف شركات كتيرة جدا ومؤسسات اقتصادية، سياحة، خسائر على مستوى الأفراد غير مسبوقة، مصابين ومبتور الأطراف، إصابات نفسية، تلاقين دكاترة. فمن شهر 10 اللي فات أكبر مصنع في العالم لإنتاج تلك الأمصال اللي بياخدها المصاب أيا كانوا لازم ياخد المصل ده أول ما يخش المستشفى، أنا مش عارف إيه كينونته يعني، شغالين كل خطوط الإنتاج بلا توقف 7 أيام في 24 ساعة للكيان. بس ناس المصابين لا لاقيين أطباء ولا علاج، مراكز التأهيل مش مكفية، المصابين بالصدمة النفسية فوق قدرة أي حد على علاجهم. حقيقة عملوا ماراثون في المغرب عشان جمع أموال للمصابين بالصدمة. واحد من أبناء الكيان بيعيش في استراليا أعلن عن تنظيم الماراثون في المغرب لجمع التبرعات ללמוסבים בסדמה. מרתון ייחודי מתקיים במרוקו, שמטרתו גיוס כספים עבור כל מי שחווה פוסט-טראומה כתוצאה מאירועי 7 באוקטובר. שליחתנו לניו יורק נריה קראוס, מי עומד מאחורי הפרויקט הזה? כן, אז מדובר בישראלי שמתגורר באוסטרליה, שבן של חבר מאוד מאוד טוב שלו נהרג בנובה, הוא הגיע, הוא היה איתו בארץ, ואז הוא פגש את בן דוד שלו, שבכלל לא היה קשור לאירוע, שהוא רץ מרתונים, והוא התחיל לאמן אותו. מאיה, זה סיפור פשוט מקסים על איך הישראלים ברחבי העולם מתגייסים ומגייסים כספים כאן בארצות הברית. ماراثون لجمع أموال للمصابين بالصدمة من جنود جيش الاحتلال اللي كان بيتدرب معاهم الجيش المغربي بأوامر ملكية لمدة أسبوعين قبل الطوفان، أكلين شاربين نايمين مع بعض. تدريبات مهمة جدا لرفع كفاءة الجندي في الكيان لما يحتك بالجندي المغربي يعني. يا أخي كل مدى ما بتحرجنا يحرجنا الملك في المغرب حقيقة بقلبه المر. مش ممكن إنسان حساس جدا جدا جدا، إنسان تقول ما تقدرش تقول حاجة عليه غير إنه إنسان. هل نكن عداوة للشعب المغربي؟ أبداً. ويخطئ من يسيء الظن بنا. قيل أن الشعب المغربي ساعدنا البارح وإحنا قلال الخير. إحنا دفعنا الثمن من أجل تحرير الشعب المغربي. إحنا دفعنا الثمن. ما زالوا في هذا القاعة ناس أحياء كيف تخلوا عنا. ليس الشعب المغربي الذي تخلى عنا أثناء حرب التحرير عندما تعهدنا بأننا سنخوضها حربا شعواء حتى نطرد الاستعمار. فماذا وقع؟ وقع اتفاقيات مع الاستعمار الفرنسي، وقعد الشعب الجزائري وحده في الساحة يقاتل بكل سماته. إذا كان نكلم التاريخ ونكلم التاريخ الحقيقي، احنا دفعنا الثمن، ودفعنا الثمن غالي جدا. عشر السكان نتاعنا، 8 سنوات نتاع الحرب، التشريد، التقتيل، السجون، والناس كانت تتبحبح في ملذات العيش. الواقع
Moshe Dayan, Yitzhak Rabin, Uzi Narkis, autant de noms associés à la victoire militaire israélienne en 67. Mais si je vous disais que le roi du Maroc, Hassan II, avait aussi contribué à la victoire éclair de l'État hébreu. Info, Intox, Joanna Binder, bonsoir. Bonsoir. Alors, est-ce que Israël a effectivement gagné cette guerre de 67 grâce à l'aide du Maroc? Eh bien, sans le Maroc, Israël n'aurait peut-être pas gagné la guerre des 6 jours. Alors, tout commence en 1965, on est 2 ans avant que débute la guerre des 6 jours. Les grands leaders du monde arabe se retrouvent à Casablanca. C'est le 3e grand sommet de la Ligue arabe. L'autre homme clé de cette histoire, c'est Hassan II, le roi du Maroc. Il va permettre aux renseignements israéliens de connaître ses ennemis. Et c'est à ce moment-là que le Mossad va donc entrer en action. Oui, absolument. Le Mossad va donc préparer cette opération en amont de la conférence. Plusieurs jours avant, une équipe du Shin Bet et du Mossad, il s'appelle à Tsiporim, donc les oiseaux, vont occuper le dernier étage du très luxueux hôtel à Casablanca où sont attendus les dirigeants arabes et où va aussi avoir lieu la conférence. Il va livrer aux agents israéliens l'enregistrement complet de cette conférence. Hassan II a tout enregistré en secret. Il n'a pas confiance dans les invités de la Ligue arabe. يقولون المغرب مملكة إسرائيل، يقولون إن المغرب أرض اليهود، يقولون إن المغرب الموطن الثاني لبني إسرائيل. آلاف جندي مغربي يقتلون إلى جانب الجنود الإسرائيليين في غزة هذه الفترة. لو استطعت لفترة وجيزة أن تنسى التاريخ والجغرافيا والسياسة لحسبت نفسك في حفل حناء لعائلة مغربية في فاس أو طنجة وليس في إسرائيل، فالعادات واللباس وحتى الغناء لم يختلف حتى مع الجيل الجديد. اخوان كيتم السلطة كيمارسون السلطة ديالهم الاخوان. حنا غادي شادين طريق سلمي، غادي شادين غادي عندي العمل ديالنا من الدوار غادي نجيبوا حقنا مع هنا مع الملك بحال حنايا ولاجئين. حنا لاجئين دابا ولينا حنايا. الله هانتوما الاخوان شوفوا حنا ولينا لاجئين. هما الافارقه هما حنايا.